بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ونستمر في طابلو. اليوم ان شاء الله غنتعلمو كيفاش ناجوتيو ونسوبريميو دي زيليمون من البداية ديال الطابلو ديالي او من الاخر ديال الطابلو ديالي. الا بغيت نزيد دي زيليمون في الاخر ديال الطابلو او في الاول ديال الطابلو، الا بغيت نسوبريمي دي زيليمون في الاول ديال الطابلو او في الاخر ديال الطابلو. alors حنا كنا بدلنا واحد الطريقه كيفاش ناجوتيو ان اليمون على فان دو طابلو. نعاود نذكر بها هذه بدون استعمال دي فونكسيون. فاول حاجه غندير غنحيد هاد لابوكل هادي ونستعمل لابوكل الاخرى اللي فيها var i est égal à 0 point virgule i inférieur à non point length point virgule i plus plus. وهنايا غنافيشي non على حساب الانديس i. نبدا مع هكذا ما غير حتى شي حاجه، ما غير شي حاجه. شنو المشكل؟ داس i plus plus صاي ما غير حتى شي حاجه. الا بغيت نزيد ان اليمون في الطابلو ديالي غنجي هنايا نون في الانديس نون بوين لينت ايكالا وناجوتي اللي بغيت ناجوتي هنا. نزيد مثلا احمد اونغيستري حتى هو تزاد لي احمد على فين. علاش؟ دابا فايتين نشرح هنايا نقولها رابيدمون. نون بوين لينت هنا راه فيها شحال كاين من اليمون في الطابلو، ولا زاليمون ديال الطابلو ديالي 4. فهاد نون لينت فيها 4، ولكن لي زانديس ملي كيمشيو 0 1 2 3. اذا واش عندي ان انديس 4؟ لا. فلما كندير نون 4 هنايا كان اجوتي ان انديس 4، يعني كان اجوتي ان اليمون في الطابلو ديالي ومن بعد راني افيشيتو. دابا غنبداو نتعلموا لي ميثود او لي فونكسيون. وهنا واحد المساله نشيلها. فونكسيون هي ميثود على حساب لغه البرمجه. مثلا في الجافا كتقال لها ميثود، في الجافا سكريبت كاين اللي كيسميها فونكسيون، كاين اللي كيسميها ميثود. لا فونكسيون هي لا ميثود. بامكاني قلنا ندير هادي، ولكن كاينه اون ميثود بامكاني نستعملها بلا ما نضرب هاد الثمانه هادي. فغندير نون بوين بوش وسط لي بارونتيز كندير ليليمون اللي بغيت نزيد. فالا بغيت نزيد مثلا هنا ليلى 1 اونغيستري حتى هو زاد ليا ليلى على فين. اذا راه بحال هاد لا لين بحال هاد لا لين. ويفضل تبدا تستخدم لي فونكسيون بري ديفيني في جافا سكريبت. مكاينلاش تبقى دير هاد الطريقه، حنا وريناها يمكن لك تستعملها، ولكن بقى تستعمل دي فونكسيون. الا هما داوك واحد لا فونكسيون كدير هاد الخدمه هادي تستخدمها. اذا بوش وكدير ليليمون اللي بغيتي يتزاد لك على فان ديال الطابلو ديالك. ولا بغيت نزيد ليليمون او ديبي ديال الطابلو فكنستعمل واحد لا ميثود ان شيفت. فغندير نون بوين ان شيفت ونزيد هنايا مثلا فاطمه اونغيستري بروغرام. لاحظتوا زاد ليا فاطمه ولكن او ديبي ديال الطابلو ديالي، في الاول ديال الطابلو ديالي. اذا بوش كتزيد ليا ليليمون على فين، ان شيفت كتزيد ليا ليليمون او ديبي. دابا الا بغيت نحذف ان ليليمون على فين ديال الطابلو ديالي فغنستخدم واحد لا فونكسيون سميتها بوب اونغيستري. لاحظتوا حذف ليا ليلى. ليلى هي الاخر واحد في الطابلو ديالي، لان درنا بوش فحنا زدناها في الاخير. فبوب حذفت ليا ليليمون الاخير اللي هو 9 ليلى. الا درت لابيل اون دوزيام فوا لهاد بوب هادي شكون ليمون اللي غيتحذف؟ احمد، لان هو لو ديرني اليمون هنا اونغيستري. شو هو تحذف احمد. مزيان. دابا الا بغينا نحذفو ليليمون او ديبي، الا بغيت نحذف مثلا هاد فاطمه هي اللي زدتها دابا في الاول، فالا بغيت نحذفها غنجي ندير نون بوين شيفت اونغيستري. هو طير ليا فاطمه. اذا هادو هما لي 4 فونكسيون اللي خصهم يضبطوا في هاد الفيديو هادي. بوش كتعطيها ان بارامتر هنا فكتزيد لك داك ليليمون في لا فان ديال الطابلو ديالك. ان شيفت كتعطيه ان بارامتر هنا فكيزيد لك هاد ليليمون او ديبي ديال الطابلو ديالك. بوب ما كتاخذ حتى بارامتر هنا وكتحذف لك ليليمون الاخير في الطابلو ديالك. شيفت ما كتاخذ حتى هي حتى بارامتر وكتحذف لك ان ليليمون او ديبي ديال الطابلو ديالك. كاين اللي دابا غيطيح ليه واحد السؤال فراسو وكيفاش نحذف ان ليليمون اللي بغيت نحذفو من الوسط، ما بغيت نحذفو لا من الاول لا من الاخر، ولا بغيت نحذف بليزيور اليمون. دونك كاينه واحد لا فونكسيون هي جايه معنا في الفيديو الجاي ان شاء الله سميتها سبلايس. وبما انها معقده واحد شويه فيها بليزيور بارامتر فما بغيتش ندخلها هنايا. اذا هنا اللي تعقلوا عليه بوش ان شيفت بوب شيفت. بوش كتزيد في الاخير، ان شيفت كتزيد في الاول، بوب كتحذف من الاخير، شيفت كتحذف من الاول. كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.
السلام عليكم ورحمة الله.